متبعدة، ولا رجل يفتات على العلم ويتقحم الفتوى بلا دراية ولا روية، ولا زائغ تلبس بالبغي والفجور. فاحذروا دعاة الضلال والانحلال، ودعاة الفساد والإلحاد، ودعاة الفرقة والشقاق، وعليكم بالحكمة والروية والاعتدال والوسطية. أيها المسلمون، التواصي بالمرحمة فضيلة عظيمة وقربة جليلة. قال ربنا جل في علاه: ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. فكن يا عبد الله رحيما لنفسك ولغيرك، ولا تستبد بخيرك، وارحم الجاهل بعلمك، والمحتاج بجاهك، والفقير بمالك، والكبير باحترامك، والصغير برأفتك، والعصاة بدعوتك، والبهائم بعطفك. فأقرب الناس من رحمة الله أرحمهم بخلقه، فمن كثرت منه الشفقة على خلقه والرحمة على عباده رحمه الله برحمته، وأدخله دار كرامته، ووقاه عذاب قبره وهول موقفه، وأظله بظله. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: وهو سبحانه وتعالى رحيم يحب الرحماء، وإنما يرحم من عباده الرحماء، وهو ستير يحب من يستر على عباده، وعفو يحب من يعفو عنهم من عباده، وغفور يحب من يغفر لهم من عباده، ولطيف يحب اللطيف من عباده، ويبغض الفظ الغليظ القاسي الجعظري الجواظ، ورفيق يحب الرفق، وحليم يحب الحلم، وبر يحب البر وأهله، وعدل يحب العدل، وقابل المعاذير يحب من يقبل معاذير عباده، ويجازي عبده بحسب هذه الصفات فيه وجودا وعدما. فمن عفا عنه، ومن غفر له، ومن سامحه، ومن حاققه، ومن رفق بعباده رفق به، ومن رحم خلقه رحمه، ومن أحسن إليهم أحسن إليه، ومن جاد عليهم جاد عليه، ومن نفعهم نفعه، ومن سترهم ستره، ومن صفح عنهم صفح عنه، ومن تتبع عورتهم تتبع عورته، ومن هتكهم هتكه وفضحه، ومن منعهم خيره منعه خيره، ومن شاق الله تعالى به، ومن مكر به، ومن خادعه، ومن عامل خلقه بصفة عامله الله تعالى بتلك الصفة بعينها في الدنيا والآخرة. فالله تعالى لعبده على حسب ما يكون العبد لخلقه. أيها المسلمون، نفع البرايا من خير السجايا، ومن انتصب لنفع العباد عاش صدرا معظما ووجها مبجلا، عذبت ممادحه بأفواه الورى، فثناؤه ينتاب كل مكان. فكن للخلق نفاعا، وللمحتاج مطواعا، ومد في الخير باعا وباعا. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم، أو تكشف عنه كربة، أو تقضي عنه دينا، أو تطرد عنه جوعا. ولأن أمشي مع أخ لي في الله في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في المسجد شهرا، أي مسجد المدينة. أخرجه الطبراني في الأوسط. فلا تمنعن رفدك، ولا تمسكن فضلك، ولا تحبسن خيرك، ولا تبخلن، ولا تضجرن، ولا تتبرمن من سائل أحوجته العيلة إلى السؤال، فأعطه قليلا أو رده ردا جميلا. أيها المسلمون، المؤمن يبذل الندى ويكف الأذى، وكف الأذى أفضل خصال الإسلام. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قلنا يا رسول الله أي الإسلام أفضل؟ قال: من سلم المسلمون من لسانه ويده. متفق عليه. فلا تؤذين مسلما، ولا تتهمه بالباطل، ولا ترمه بالزور والبهتان، ولا تحقره،
ولا تصغره ولا تعيره ولا تشتمه ولا تطعنه ولا تلعنه ولا تكفره ولا تنشر هفوته ولا تشع فضيحته ولا تسرقه ولا تسلبه ولا تنهبه ولا تخادعه ولا تطعن في عرضه. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: صعد رسول الله صلى الله عليه وسلم المنبر فنادى بصوت رفيع فقال: يا معشر من أسلم بلسانه ولم يفض الإيمان إلى قلبه، لا تؤذوا المسلمين ولا تعيروهم ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم تتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته يفضحه ولو في جوف رحله. ونظر ابن عمر يوما إلى البيت أو إلى الكعبة فقال: ما أعظمك وأعظم حرمتك، والمؤمن أعظم حرمة عند الله منك. أخرجه الترمذي. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. أخرجه مسلم. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. أخرجه مسلم. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من دعا رجلا بالكفر أو قال عدو الله وليس كذلك إلا حار عليه. متفق عليه. أقول ما تسمعون وأستغفر الله فاستغفروه، ويا فوز المستغفرين. الحمد لله آوى من إلى لطفه أوى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، داوى بإنعامه من يئس من أسقامه الدواء. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله، من اتبعه كان على الهدى ومن عصاه كان في الغواية والردى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تبقى وسلاما يترى. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، ليس في حقوق الآدميين أعظم من الدماء لشدة أمرها وجلالة شأنها وكثير خطرها. وقد غلظ الله وعيد قاتل المؤمن عمدا، فقال جل وعز: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وهذا تهديد شديد ووعيد أكيد لمن تعاطى هذا الذنب العظيم. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. أخرجه البخاري. وقال ابن عمر رضي الله عنهما: إن من ورطات الأمور التي لا مخرج لمن أوقع نفسه فيها سفك الدم الحرام بغير حله. أخرجه البخاري. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يشر أحدكم إلى أخيه بالسلاح، فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزع في يده فيقع في حفرة من النار. متفق عليه. وفي رواية لمسلم قال: قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم: من أشار إلى أخيه بحديدة فإن الملائكة تلعنه حتى ينزع، وإن كان أخاه لأبيه وأمه. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لزوال الدنيا أهون على الله من قتل مؤمن بغير حق. أخرجه ابن ماجه. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة، وإن ريحها ليوجد من مسيرة 40 عاما. أخرجه البخاري. وعند النسائي: من قتل قتيلا من أهل الذمة لم يجد ريح الجنة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خرج من الطاعة وفارق الجماعة
مات ميتة جاهلية، ومن قاتل تحت راية عمية يغضب لعصبه أو يدعو إلى عصبه أو ينصر عصبه فقتل فقتلة جاهلية. ومن خرج من أمتي على أمتي يضرب برها وفاجرها ولا يتحاشى من مؤمنها ولا يفي لذي عهد عهده فليس مني ولست منه. أخرجه مسلم. أيها المسلمون، لا خلد في الدنيا يرتجى ولا بقاء فيها يؤمل، وما الناس إلا راحل وابن راحل، وما الدهر إلا مر يوم وليلة، وما الموت إلا نازل وقريب، وما نفس إلا يباعد مولدا ويدني المنايا للنفوس فتخرج. ويا للمنايا ما لها من إقالة إذا بلغت من مدة الحي حدها، ستسلمك الساعات في بعض أمرها إلى ساعة لا ساعة لك بعدها. فيا عبد الله، حتى ما لا ترعوي وتنتهي، حتى ما سمعك لا يعي لمذكر، وصميم قلبك لا يلين لعاذل. ألم يأن أن تخشع؟ ألم يأن أن تخشع؟ ألم يأن أن تخشع؟ وأين التهجد؟ أفي سنة كنا أم القلب جلمد؟ تيقظ أخي واحذر وإياك ترقد. أترقد يا مغرور والنار توقد، فلا حرها يطفى ولا الجمر يخمد. فيا من يرى العبر بعينيه ويسمع المواعظ بأذنيه، والنذير قد وصل إليه وكلماته تلقى عليه، أقبل على مولاك منكسرا، أقبل على مولاك منكسرا، ولذ بباب جوده معتذرا، وارفع يديك إليه مفتقرا. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، حتى تطلع الشمس من مغربها. أخرجه مسلم. وصلوا وسلموا على أحمد الهادي شفيع الورى طرا، فمن صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم على نبينا وسيدنا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين ذوي الشرف الجلي والقدر العلي، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الآل والأصحاب، وعنا معهم يا كريم يا وهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم احفظ باكستان وأهله وأمنه واستقراره وشعبه وسلامه. اللهم احفظه وأدم عليه نعمة الأمن والأمان والإيمان يا رب العالمين. اللهم احفظ باكستان وشعبه من كيد الكائدين وعدوان المعتدين وحقد الحاقدين وحسد الحاسدين يا رب العالمين، وبلاد المسلمين أجمعين. اللهم وفق ولاة المسلمين لما تحب وترضى، وخذ بنواصيهم للبر والتقوى، ووفقهم لما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين، ولما فيه خير شعوبهم وأوطانهم يا رب العالمين. اللهم واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة على الطغاة المعتدين والظلمة المحتلين. اللهم طهر المسجد الأقصى من رجس اليهود الغاصبين، واحفظ أهلنا في فلسطين، واجبر كسرهم، وعجل نصرهم، وأقل عثرتهم، واكشف كربتهم، وفك أسراهم، واشف مرضاهم، وتقبل موتاهم في الشهداء يا رب العالمين. اللهم اجعل دعاءنا مسموعا ونداءنا مرفوعا يا كريم يا عظيم يا رحيم.
حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا أقيموا الصفوف وحاذوا بين المناكب وسدوا الخلل. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. मस्जिद नबवी के इमाम डॉक्टर सलाह बिन मोहम्मद अल बदीर की इक्तदा में फैसल मस्जिद में नमाज जुमा की अदायगी आप मुलाहिज़ा कर रहे थे। फ़र्जंदान इस्लाम की बड़ी तादाद मस्जिद नबवी के इमाम की इक्तदा में अदायगी नमाज की सआदत हासिल करने के लिए फैसल मस्जिद में मौजूद है। PTV न्यूज़ से ये थी ताज़ा तरीन। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान कोई दरख्त लगाए या खेती